السلام عليكم، this your boy Big Reaction. رجعنا لكم ولاد ب réaction جديده، كالعادة والعوايد، جديد موجود، Big Reaction موجود. وكما قلنا الولاد، اليوم ان شاء الله باش نكملوا سهريه كامله، نكملوا البوم زين نتاع سماره، اخر ثلاثة تراكات. déjà خدمنا اول réaction وهذا قبل الاخر. الاولاد سماره هبطوا خاطر هبطهم ثلاثة مع بعضهم، وقلنا نخدموهم ثلاثة مع بعضهم فرد المرة صاحبي ونرتاحوا ونتهناو على الالبوم. sinon الاولاد، réaction قبل هذيا، ال titre قبل هذيا اللي تفيته هو وبيا فروج، خرجت حاجة كلي light bro، حاجة كلي vibe موجود، و vibe مش متاع حزن، vibe مش متاع كيما نقولوا احاسيس كلي توجع. لا، حتى سماره اي فما الوجيعه ما مش كلي مظاهره لك الدرجه. donc الغادي تفهم اللي فما تبديله، est-ce que باش نواصلوا عليها والا باش يرجع لنا سماره، خاطر حاسس اللي مازال عنده ما يقول في مشكلته، يعني اللي وصل فيها لل fan base نتاعو. نشوفوا شنو هي الفوضى مع بعضنا الاولاد، شوفوا شنو هي اللغه، جاي مش نعملوا جو، جاي مش نتفردوا. let's go، يلا بينا صاحبي، وال matériel موجود كالعادة يا bro. يلا سمعنا سمعنا. مادام سمارة داخل هكايا، مادام سمارة يمكن شي شنطي، مادام ال vibe ماشي في دبريمة في الخفيف الولاد، يلا بينا، ما فما حتى مشكل. يلا سمعنا صاحبي. زدت تأكدت bro، زدت تأكدت bro. Je consomme trop de la vie, la drogue, la pure. وحدي شدت la zone. Bon، ما توقعتش هكا الحق نتاع غدرتني سمارة، جو كبير، حتى ال drop beat غدرتني، فهمتني، ولا hard اكثر من اللي توقعت. حاول فيا على cure، les sentiments blessés، وانا مخي في الحومة. يا زلمة كان دي زلمة جيب لي bénéfice. يا يا زلمة كان دي زلمة جيب لي bénéfice. وحتى كان الطريق كله اعداء لازمك تجيب المربوح نتاعك وتخرج يا bro، ما توحلش، خاطر الاعداء ديما موجودين. فما برشا عباد تكرهك من غير حتى سبب كي تبدا خاصة الاضواء مسلطة عليك، donc automatiquement ما لازمكش توحل مع كل بشر يحسك هكاكا، فهمت كيفاش؟ حايب يسمع. Trafiquant bandit، قلبك انتي ابيض un peu، تو ندور بامي في classe E، شكون يكلم فيك؟ vas-y passe-le، vas-y passe-le، وانا ماشي معاهم parce que برشا وجوه يعيشوا معايا acteur. وانا ماشي معاهم par cœur bro، ماشي معاهم بالقلب، وبرشا وجوه يعيشوا معايا acteur bro، برشا وجوه يعيشوا معايا ممثلين صاحبي. اسمع، هذاك الواقع bro، موجودين العباد هاكم في حياتك، كما كيما قلنا كان باش توحل باش تتعب صاحبي. donc اللي يتصرف معاك بوجه ممثل ما تغزرلوش bro، ما تستحقوش. ماشي معاهم parce que برشا وجوه يعيشوا معايا acteur، برشا وجوه يعيشوا معايا acteur. في مخي دي عايشة حكاية غريبة، كان حابب تفهم اسأل عليا الليل، واللي عملته ليا انا مش ليهم، خليني تبعيد بيت وحدي في ظلام الليل. يا يا انتي جملة تعرف لك كون اي بي شرطة تحب تحط لنا اليمينات، الحبس تعبى كله ميبون، والله بابا c'est pas ma faute. Yeah. Je consomme trop de la vie, la drogue, la pure. وحدي شدت la zone. Bro فما تبديله في اخر زوز تراكات حاليا bro، فما تبديله، حسينا كلي سمارة قاعد يبرى وحده بموزيكته زاد، عرفتك اللي عمل لك feel down، عمل لك اللي chute بتاع مشاعر في وسط الالبوم. بثلاثة ولا اربع تراكات وقاعد يرجع بشوية بشويه. صبارة اللي نعرفوه اللي فما وجاي على فرد الوقت، فما ال vibe bro. donc لهنا تفهم سمارة بالرسمي يداوي في روحه بموزيكته bro. أمي تحاول فيا على cure، les sentiments blessés، وانا مخي في الحومة هي. يا سلامة كان دي سينما جيب لي bénéfice. هي كساك يا bro، كساك صاحبي. شو كان دي سينما جيب لي bénéfice. ما تسامحوا مرتين في ريوسنا مافيا. اسمعني صاحبي ستي مش كافية، كحكي حرافة. عشت مع اختي ماشي للمطار، عبيت الفال اسمي في الاخبار، تبيض في قطر في طوكيو الاسكان تاكل. J'consomme trop de la vie، la drogue la pure، وحدي شدت la zone هي. امي تحاول فيا على cure، les sentiments blessés، وانا مخي في الحومة هي. يا سلامة كان دي سينما جيب لي bénéfice. اي bro vibe موجود، ما نكذبش عليه، ما دبرمتش bro. توا زوز تراكات ما دبرمتش صاحبي، ما حسيتش اللي انا بيدي رجعت لي فلاش باكيت ومشيت لل trip هذاك والطريق هيك. لا بالعكس صاحبي، نسمعوا في سمارة موزيكتو بتاع العادة bro. اسمع يا زلمة كان دي الزلمة جيب لي bénéfice. وهيك المهم يا bro من الاخر صاحبي. وهكا نكونوا كملنا سمارة زلمة bro. حتى هذيا عجبتني الاولاد، ما نكذبش عليكم، زوز تراكات سمعتهم الاخرانيين عاجبيني خير من فما تراكات النجم كيما نحطهم في عكس بلايصهم، فهمت كيفاش؟ هذا ما يمنعش الاولاد كل واحد ورايه، كل واحد حر في رايه bien sûr. اما رايي انا الاولاد شبابه هذيا خفافي كيف كيف ماشية مع ال track اللي مازلنا كي سمعناه قبل هذه. donc يظهر لي سماره بديت نبدل في رايي، يظهر لي كلي باش يختمها ما فماش برشا حزن، ما فماش برشا مشاعر، يختمها ب vibe نتاع سمارة العادي نتاع العادة صاحبي، فهمتني كيفاش؟ كلي في الخفيف مشيلي تسمع في موزيكا ماكش باش تكرز، ماكش باش تحزن، اما فرد الوقت ماكش باش تعمل برشا جو، اما راني نسمع في موزيكا، فهمت فازا كيفاش؟ normalement سمارة شي يختمها هكا، خاطر تو زوز تراكات بقى كان track برك الاولاد، والله اعلم تو نشوفوا مع بعضنا bien sûr. هذا ما يمنعش هكا نكونوا كملنا ال track. ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا، ان شاء الله تكون عجبتكم réaction الاولاد، حطوا لنا في ارائكم الاولاد الالبوم هذا شنو عمل فيه سمارة بالذات بالنسبة لكم انتوما خاصة bien sûr الاولاد. انت وشنو رايك bro؟ قل لي تويكا خدمنا يمكن 15 track في الالبوم، يظهر لي 15 track. donc حطوا لنا est-ce que 10 على 15، est-ce que 15 على 15، 14 على 15، انت وقداش عجبك من track bien sûr كنت تتذكر يا bro. Sinon نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. تنساوش اراكم، كومنتاتكم، دنيتكم، اجواءكم، ال subscribe تاعكم خاصة. مرحبا بكم على انستغرام بيجي مطر رياكشن 22 minuscule، وال lien في ال description يا bro. نقرا خفيفة تلقى روحك غادي، ما لفش تستنى. عندكم تيك توك بقشيش كل شيء موجود، بيج رياكشن موجود، والفوضى موجودة 7 على 7 الاولاد. Juste تركش واحد subscribe وش عليك في الباقي يا bro. ما نساوش موضوع العادة، موضوع الأهم، القضية الفلسطينية. اخواتنا فلسطين نذكروا بالقضية وندعموها باللي نقدروا. تحيا فلسطين دائما وأبدا. تقابلوا في أقرب وقت ممكن. Peace يا bro. مازال عنا آخر track ونختموا بيه الألبوم، نتهناو ونرتاحوا فرد الوقت. يلا بينا الأولاد، يلا.